والله صحيح عملنا كل شيء اليوم، كنا خير منهم في كل شيء. الله غالب كنا ما حبتش تدخل وضيعنا الربح اليوم، تنجم تقول ضيعنا 3 points. والله صحيح في سوسة، لكن نحن مطالبين بالربح اخر ماتش، يلزمنا نفرحوا الجمهور. الله غالب اليوم ضيعنا على رواحنا الربح، ان شاء الله في سوسة نروحوا بالربح. والله مش مهم راضي على ادم قرب، عنده الحق يتغشش يا اخي، ال club بلاصتها تلعب على المراتب الاولى، حقهم هذا باش يتغشش. ان شاء الله في العام الجاي ان شاء الله ونكونوا خير، وان شاء الله ال coupe في جديد. والله ça y est ال match تعديناه، ماتش عادي، خسرنا برشا وربحنا برشا، نسيناه تعدى على روحه. الله غالب اليوم عملنا كل شيء، انا قلت لك ناقص كان الكره ما دخلتش. والله الحقيقة اليوم كليت برشا ضرب، ما حبيتش نخرج، حبيت نكمل نعاون صحابي. الله غالب ما جاش الربح، ان شاء الله نكمل نعاون صحابي في match l'Étoile.